اش غنقدر ندير للوالده. والله الا وعدت الوالده، والله بالله وعدت الوالده. اش بان لكم؟ الوالدة ما عندهاش مع السوشي وداكشي، ولكن غنشري لها شي لعيبه، شي manteau ولا شي حاجة ولا ذهب. ياك سلسلة ناري مسكينه. والله الا الخوت باقي عاقل الوالده، فاش جينا هنا للطاليان، قبل ما نجيو للطاليان باعت السلسلة ديالها ديال الذهب باش نجيو. اذا غنشري سلسلة كاينين. والله الا باعت السلسلة وكنت معاها، كنت باقي صغير، وشاداني من يدي وغادي مشينا عندي وباعتها مسكينه. الامهات، تهلاو في الامهات الخوت. الوالدين، ما كاين ما احسن من الوالدين. امهات الخوت، امهات، واخا ما عرفتيش يكون، واخا يكونوا قباح، واخا يكونوا مراض، ما كيفهموا والو. تهلاو في المهمات، تهلاو في مهماتكم.